القدوس المبارك يا من السماء والأرض مملوءتان من مجدك الأقدس. نشكرك يا رب أنك سترت علينا هذه السنة وباركتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك. نسألك يا رب أن تعطينا في السنة الجديدة يكون لنا قلب جديد، قلب تائب، قلب تائب جديد، قلب محب، قلب معطاء، قلب يعيش بوصاياك. أعطينا إلهنا الصالح في العام الجديد أن يكون لنا قلب تائب، قلب شاكر، قلب معطاء، قلب محب، قلب يعيش بوصاياك. علمنا يا رب وأعطينا حينما نقع في أي تجربة نصلي كما صلى يهوشافاط: يا رب ليس لنا قوة ولسنا نعلم ماذا نعمل، لكن نحوك أعيننا فأنت القادر على كل شيء. نحوك أعيننا، نحوك أعيننا كل الأيام. إنعم يا رب بسلامك على العالم، إنعم يا رب بسلامك على العالم، واحفظ بلادنا في يمينك وسلامك، وبارك أولادك وبناتك يا رب، واجعلنا دائما نكون متجهين نحوك ونحو الأبدية التي تنتظرنا. لك كل المجد والإكرام من الآن إلى الأبد، أمين. وجعلنا مستحقين، نصلي بالشكر: يا أبانا الذي كل سنة وانتم طيبين.